Hey, salut, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur ma chaîne Cousin Psycho. Donc aujourd'hui, c'est le vendredi, avant le Mawlid, bien sûr. Donc le Mawlid, c'est le lundi, Inch'Allah. Et l'un des plats qu'on prépare le plus, c'est bien sûr Tranta. Donc si tu veux tout savoir sur cette recette, n'hésite pas à me suivre juste après ça. La première étape هي السميد. Donc voilà, انا هنايا درت سميد مويان. دونك ماشي الغليظ بزاف وماشي هذاك الرطب كاع. دونك هنا غادي نقليها حتى تولي لا كولور تاعها دوري. ما يلقش تولي مارون حتى تنحرق، مي بلوتو دوري. اي يفو با ايزيتي هكا تحركوها باش ما ينحرق لكمش السميد تاعكم. فوالا دونك ها ولا السميد تاعي ولا بيان دوري. قلت لكم ما يليقش تخلوه حتى ينحرق. وفوايي لا كولور مارون ما يليقش يولي كاع هكا. دونك انا هادي سي غير شويه. فوالا دوكو جو روتير ديريكتومون دو فو. دونك هنايا بور لا كونتيتي تاع السميد انا جيمي دو بول. هنايا غادي نستعمل ان بول تاع جنجلان اللي غادي نجي تاني نقليه. فوالا وسينو تقدروا تشروه مقلي ديريكتومون. فوالا الجنجلان ما يلقش تغيبوا عليه باسكو ينحرق بالخف. فوالا كما راكم تشوفوا هنايا ميم با 2 مينوت ها هو الجنجلان تاعي مقلا كاع. دوكو غادي نحطه ديريكتومون على السميد. سينو تقدروا تطحنوه سي فو فولي. هنايا عندي لا بودر داموند، تقدروا تستعملوا لا بودر تاع الكاوكاو اللي يكون عندكم في الدار. ليسونسيال يكون مطحون، سوا كاوكاو سوا لوز سوا بندق سكو فوزافي. انا هنا كانت عندي لا بودر داموند. دوكو غادي نجي نحمرها فيت في تاني غير كيما الجنجلان، ما تخلوش بزاف حتى ينحرق. دونك فوالا ها هو اللوز تاعي تحمر. فوالا كما قلت لكم ما تخلوهش بزاف. فوالا غادي نجي نحطه على لو ميلونج تاع السميد. دونك هنا اون فوا كملت مع السميد والجنجلان واللوز غادي نجي نحكم الدهان. فوالا معليش غادي نستعمل نفس المقله بلا عليا نكتر على روحي الماعين. دونك هنا غادي ندوب الدهان ومن بعد نزيد عليه العسل. مي يفو سافوار كو يليق لا كونتيتي تاع الدهان تكون دوبل تاع العسل. يليق الدهان اكثر من العسل باسكو العسل الى طوندونس ان فيت يبس التقنته، الوغ كو الدهان لا، من تكثروا الدهان ما تيبسش التقنته تاعكم. دونك فوالا غادي ندوب الدهان تاعي كاع. فوالا دونك اون فوا داب هذاك الدهان تاعي غادي نجي نحط عليه كما قلت لكم لا موتيي تاع لا كونتيتي تاع الدهان ديروها عسل. صديق الا درتو 200 غرام دو بور ديروا 100 غرام دو ميل. فوالا ونخلطهم مع بعض. دونك هنا اون اتوندون يتخلطوا لي دو مع بعض. هذاك لو ميلونج تاع السميد واللوز والجنجلان غادي نخلطهم بيان باسكو من بعد منا غادي نحكمو ونقعدو نزيدو على العسل، ما نديروش لو كونطرير هكا باش ما باغ اكزومبل الا الدهان والعسل تاعكم ما يكفيش ما غاديش تشي التقنته تاعكم يابسه. دونك غادي تاخذوا من السميد وهو اللي تحطوه على الدهان. سي بور سا يفو بيان ميلونجي لي 3 انغريديون مع بعض. فوالا دونك اون فوا هذاك لو ميلونج يبدا يطبخ. فوالا دونك باش ما ينحرقش غادي نبدا ديريكتومون نحط لا سمول تاعي.
et il faut mélanger en même temps. دونك تقعدوا تزيدوا افوريا ميزور حتى الدهن تاعكم هذاك يبدا ينشف شويه. فوالا دونك اون فوا وصلت لهاد لا تيكستور هنا جو في اريتي ما نزيدش عليهم السميد باسكو هنا مازال باقي لي شويه مي ما غاديش نزيده. فوالا كي ديروا هكا تعرفوا بلي سا سوفي ان فات ما يلقش تزيدوا باسكو غادي هذاك السميد يلق تخلوا له شويه تاع الدهن باش يشربه فاسيلمون كي تقعد تبدا تبرد اون ميم طون هذاك السميد يشرب الدهن اللي باقي. دونك ان توكا كي تشوفوا بلي المقله تاعكم درتو هكا يصرى هذاك لو فيد من بعد تعاود تتلم دونك لا هنا وين يلق تحبسوا لا كونتيتي تاع السميد. دونك لا اون فا باسي او دريساج كيما قلت لكم هنايا. شوفوا توتالور خلينا فيها شويه تاع الدهن enfin هذاك الدهن والعسل vous voyez خليتها تبرد دوكو السميد الى ابسوربي كاع هذاك واش كان باقي من العسل والدهن. دونك فوالا هنا غادي نجي نعمر لاسيت. vous pouvez choisir l'assiette que vous voulez ماشي obligé هكا تكون كاري. الريحه تاعها غيتهبل. كاين اللي يزيدوا لها في لو ميلونج هذاك تاع اللوز والجنجلان يزيدوا حلوى الترك. سي بون مي سي ترو سكري. انا جو trouve que c'est trop sucré. Voilà, donc je vais essayer d'étaler. Voilà. ومن بعد vous décorez comme vous voulez. انا هنايا خديت en fait un emporte-pièce et je vais essayer de faire des petits ronds بالجنجلان. الجنجلان هذا راه ديجا مقلي. تقدروا تزوقوها تاني بالقرفه. كاين اللي يبغي القرفه معاها سي سوبر بون. القرفه في التقنطه فرانشمون سي سوبر بون. Voilà, et je vais essayer de mettre au milieu aussi. Voilà, maintenant j'ai des petites roses séchées. Je vais essayer de mettre comme ça. On a des pistaches. Et voilà avec l'assiette تاع التقنيطه تاعي. Donc j'espère que la recette عجبتكم. Si c'est le cas, n'hésitez pas à me le dire en commentaire et n'hésitez pas à partager et de vous abonner. Sur ce, je vous dis صحة مولودكم كل عام وانتم بخير et à très bientôt inchallah.